طبعًا بالنسبة لعنان اكتشفنا وهي كانت سنة وشهرين تقريبًا، كان في حاجة اتكسرت جنبها وعملت صوت قوي يعني، فهي ما انتبهتش خالص للصوت، فده قلقنا يعني، فبدأنا نتجه لتيست سمعي، فلقينا إن مقياس السمعي بالنسبة لها تقريبًا 0. بنان طبعًا كان عندنا خلفية من أختها وكنا شاكين في الأمر يعني، فخدناها وهي 9 شهور تقريبًا، عملنا لها تيست سمعي طلعت نفس الضعف السمعي بتاع أختها يعني. طبعًا كانت معاناة في الأول، لإنه ما فيش أي وسيلة تواصل بيننا غير العياط والصريخ طول الوقت، فكانت كل حاجة بيطلبوها بيعيطوا وبيصوتوا، ما فيش أي تواصل بيننا غير كده، فكان صعب جدًا بالنسبة للبنتين يعني عنان وبنات. إحنا قعدنا نبحث في موضوع زراعة القوقعة ونشوف النتايج على الإنترنت ونشوف أبعاد العملية ونتايجها، فلقينا إن الموضوع كويس أفضل من السماعات بكتير، لأن إحنا جربنا مسافة السماعات ما عملتش أي نتايج معاهم. قعدنا وقت طويل جربنا بالسماعات العادية أكتر من نوع، فكانت بدون جدوى لأن كان الضعف عندهم شديد جدا، فبعد سنتين واحنا بنحاول بدون جدوى فقررنا ناخد قرار زراعة القوقعة. عنان لما أخدنا لها القرار كانت عندها 3 سنين ونص، زرعت تقريبا في 2014 2014 الودن الأولى، وأخدنا قرار الودن التانية بعدها ب6 شهور، وكانت معاها بنان لأول ودن ليها. وفي خلال السنة دي في آخرها برضو كانت بنان عندها 2 و7 شهور، وفي آخر السنة عملنا لبنان الودن التانية. لمست تأثير الودن التانية لأني أنا عنان طبعا زرعت لها الودن الأولى الأول، بيبقى في فاصل بينها وبين الجراحة التانية حوالي 6 شهور. هي سامعاني كويس جدا، بس هي مش محددة مصدر الصوت فين. بالودن التانية هي قادرة تسمعني كويس وتحدد مصدر الصوت، قادرة تعرف اني انا اللي بكلمها من غير ما تتلفت او تدور على مصدر الصوت فين. أنا رسالتي لأهالي زارعي القوقعة إن هم ما يفقدوش الأمل. الموضوع محتاج تعب شوية مع الأطفال، ونتايجه بتبقى ملموسة بعد وقت مش كبير. ان هم يهتموا ياخدوا خطوات سريعة ويشتغلوا اكتر على اولادهم وعلى نفسهم، يبذلوا معاهم مجهود كبير، لان بعدين هيرتاحوا وهيلاقوا نتيجة مبهرة يعني.